باش نعدي لكم تو فيديو نحبك تركز فيه مليح. اتفرج اتفرج. حتى التشخيص نتاعك صعيب. نشوف فيهم هيك، واحدة على اليمين وواحدة على اليسار. يرحم بوك، ثم واحدة بصحتها شوية والأخرى بيها. خوات خوات. واحد حال live شاد دبوزة زيت صغيرة ولابس خاتم، نحى الخاتم وشد الخاتم يحطه في الكاميرا في ال live ويتمتم على الخاتم ويقرأ في القرآن. على شكون؟ على مجموعة من النساء طلعوا معاه في ال live باش يشوفوا علاش تعاركت هي مع راجلها وعلاش ما خرجتش لبرا لأوروبا. والمشكلة اللي السيد هذا صاحب ال live يجيب في النساء للخاص، يجيب فيها يقول لها اسمعيني بعد باش نحكوا في الخاص. تصور انت طفلة تبدا مراهقة مثلا، طفلة عمرها 16 سنة، تعاركتي وصاحب وتعمل هكا، يعرضها ال live هذايا وتطلع ويجيبها السيد هذايا للخاص ويلعب لها بمخ. انا نطلب من الدولة التونسية انها السيد هذايا تشوف معاه حل، القرجاني ولا بوشوشة شوفوا معاه حل، راهو هذايا خطر على نساء تونس، خطر كبير هذايا. كان تعملوا مزية بارتاجوا الفيديو هذايا، بارتاجيو.